المتطلبات ديالنا هما يبقاو حالين لينا هاد القهاوي والشيشه بحال ما كانوا خدامين بهم. بغاو يديروا لنا شي رخاص ولا شي حاجة يديروهم، المهم حنا بغينا نبقاو خدامين. ندوز لكم شحال من الناس هنا، كاينين عيالات كبار خدامين، كاينين الناس بحال هاد المراة هادي مسكينه. يا نقدم لكم هاد الاستاذة. شنو كديري يا الحاجة هنا في المحل؟ شنو السلام عليكم سيدي، انا كندير ال ménage عند هاد السيد، كنترزق على الطريق ديال الخبز. انا عندي وليدي مريض، انا اللي هازاه وهازه كرايه ومريضه وعندي السكر وما عندي فين غنمشي نخدم. انا كنجي لهاد القهوة هي اللي خدامه فيها، كنترزق فيها الله مع هاد الناس، والله ينصر سيدنا هو اللي غادي يشوف من حالنا ويشوف فينا. حنا راه ما عندنا فين غنمشيو، واش غنمشي نشفرو، واش غنمشي ندير؟ انا مرا كبرت كندير على ال ménage سيدي، الله ينصر سيدنا، سيدنا هو اللي غيكون معنا، الله ينصر المسؤولين والله يطول عمرهم يكونوا معنا، يكونوا معنا ما يقفلوش لينا المحل. حنا كنترزقوا طرف ديال الخبز، اش غنديروا؟ غنكريسيو، اش غنديروا؟ غنطلبوا، ما غادي يعطيك حتى حد، اش غدير؟ انا كندير ال ménage، عندي ولد مريض ليا، مريض ليا ما عندي فين غنصب، وانا نطلب سيدنا الله يحفظوا لينا ونصروا لينا ويشد لينا بالعضد ديالو، والله يحفظوا لينا، هو اللي غادي يكون معنا وغادي يوقف معنا، ما يقفلوش لينا هاد الناس، هاد المحل اللي كنترزقوا فيه طرف ديال الخبز. والسلام عليكم. كنصرفوا غير انا جماري، كنخدموا الجمر خويا والشارع، حنا غير باش ما نخرجوش نخسروا.